واخفض جناحك وقل إني أنا النذير المبين كما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين وقل إني أنا النذير المبين فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين
وتعالى. سبحانه وتعالى عما يشركون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. سبحانه وتعالى عما يشركون أتى ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من زادك الله. ما شاء الله.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا والشمس الله يزيدك يا عم الشيخ. ما شاء الله. بسم الله والقمر إذا تلاها
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها قد خاب من دساها كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها صدق الله